علامي على من تونا في بداية، واعذرونا على التأخير يا متابعينا. السلام عليكم. الله يحييهم. مرحبا مليون. نسلم عليكم. هلا وسهلا. الله يحييك. مرحبا لي. منشد الكبير حسين البيت. الله يبقيك. هلا تبلع. الله يحييك. والله سلمت عليك. ركز اشوف. انا سلمت عليك. الله يومك. مرحبا مليون. هلا والله. والله جزاكم خير. دام بها دام الله. تفضل تفضل. قول في تغيير جلسه، شو اخبارك؟ هذا كبير يا الله يسعد قلبك في ايامك، شلونك؟ الله يحييكم. هذا بيتنا الكبير اللي شرفتوه. والله وياك يا حبيبي. كان سعيد انا كان كل يحيي. الله يحييك. شوي يا ابو جرير. حيهم. المكان لكم ابد. ارتاح يا ابو جرير. احنا الشباب دخلونا هنا، واتوقع الجمهور الان يبيكم اكثر مني، وانا ايضا ابيكم اكثر منه. كانوا ودنا نحن موردين عليكم هناك، لكن اول شيء احنا نعتذر عن التاخير. والله العظيم. الشيء الثاني صالح اليامي يعتذر منكم، جاء عنده ظرف والزحمه ولا هي بالزحمة.